شوف شوف، هذه واحدة من اكثر التجارب اللي وصلتني مؤخرا، واللي من خلالها كيبينوا لنا كيفاش على اننا نقدروا نحيدوا ديك الكحوليه اللي كتكون تحت المواعن بفعل الطياب وفعل الحرارة وفعل الاستعمال المتكرر. فكيشد كوكا، كيزيد عليها معجون ديال الاسنان، وكيزيد عليها واحد 3 المعالق من داك السائل ديال تنظيف الاواني، وواحد شوية ديال بيكربونات الصودا، وواحد الكاس ديال الماء. تيخلط داك الشيء مزيان، كيديروا شي رشاش، وبمجرد ما كيرشوا داك الكحوليه كتحيد بواحد السهوله. وايلي، زعما تصدق جربوها. صراحة كتبان تجربه واعرة بزاف ومفيده، وغنجربوها على ديك الكحوليه اللي في الكاسرونه هذه. قبل ما نشوفوا النتيجه، واحد الفاصل صغير بزاف. الا كنتي مهتم بتكبير الحساب ديالك، سواء في التيك توك او في الانستغرام، يعني مثلا عندك واحد العدد ديال المشتركين اللي هو قلال وبغيتي تكبر الحساب ديالك، سواء كان حساب تجاري او لا حساب شخصي، متابعين حقيقيين وما كينقصوش، فهاد الخدمة اللي غادي تقدم مناسبة لك بواحد الدرجة اللي هي كبيره، وهي خدمة شوف فولو. هاد ال service هذا déjà تعاملت معاه و déjà تعامل مع شي متابعين من الطرف ديالي وشكروا الخدمة ديالو، وهو كما قلت كيزيد لك عدد ديال المتابعين اللي بغيتي. فلا بغيتي تستفد من الخدمة هذه ديال زيادة المتابعين، غادي نخلي لكم الانستغرام ديالو في اول تعليق باش انكم تواصلوا معاه. بدينا على بركة الله. غادي ناخذ واحد القريعه صغيرة ديال كوكا، نقص منها واحد شوية فين نزيد داك معجون الاسنان، وغادي ناخذ معجون الاسنان بحال اللي استعملتها هو نيت. بسم الله. المناضه تفاعلت مع داك معجون الاسنان، غادي نخلطهم مزيان وناخذ شي زلافه نخوي فيها هذا الخليط هذا. باقي التفاعل ديالو قوي. واو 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 واو، حتى هاد الحالة هادي قوى عندنا كاع هادشي هذا. ونخويو في هاد الزلافه هادي، وغناخذ واحد السائل ديال تنظيف الاواني، غادي نزيد واحد 3 ديال المعالق. بسم الله، واحد، ها جوج، وها ثلاثه. نخلط مزيان داكشي. غناخذ بيكربونات الصودا، voilà، غنخوي واحد الكمية هنا، تقريبا نخوي النص ديالها، وغادي نعاود نحرك هادشي مزيان تيتجانس. وفي اخر المطاف غادي نزيد واحد شوية ديال الماء، وفي اخر المطاف كنحصل على هذا الشكل هذا، واللون ديالو بحال اللون اللي حصل عليه حتى هو. ناخذ شي قرعه فيها رشاش وشي دواز ونخويو هذا الخليط هذا هنايا. بسم الله. نعاودو نحركو هذا الخليط هذا هنايا. ودابا المفروض على انه بمجرد ما غنخوي على هذه غتحيد هذيك الكحوليه هذه. غادي يجيو شي وحدين في التعليقات غيقولوا لي ديرها لوجهك اولا ديرها ليدك. واخا سيدي، غتصدق على هذه ان شاء الله، وهذاك الساعة نديروها. بسم الله. هذا الرشاش هذا واش خاسر هذا الرشاش ولا شنو هذا العجب؟ هذا الرشاش هذا طلع خاسر، mais ماشي مشكل. المهم حنا عندنا هو انه بمجرد ما غنخويو هذا ال liquide هذا على هذه غتحيد الكحوليه، سواء رشيناها بهذا او لا خويناها direct، كتبقى النتيجة وحده. على بركة الله، بسم الله. voilà الاخوت، واحد الكمية غنخليه واحد شوية ديال الوقت بيد ما يتفاعل ونشوف واش غيعطي شي نتيجة او لا لا. A few moments later. voilà، بعد ما دازت 5 ديال الدقائق غادي نجربوا دابا هذا العجب هذا. بسم الله، على بركة الله. كنحاول نحك بيديا، صراحة بانت ليا النتيجه. داك الشيء علاش غنستعمل هذا الجيكس هذا. هذا جيكس ولكن الشكل ديالو بحال البونجا، donc غنضرب به واحد الحكة خفيفة لهذا الشيء هذا، نشوف غتحيد هذيك الكحوليه هذه او لا لا. بدات كتحيد واحد شويه، غادي نزيد واحد شوية ديال هذا ال liquide هذا. صراحة عييت من الحكان، غادي نخوي عليها واحد شوية ديال الماء باش نشوفوا النتيجة اللي وصلنا ليها. على بركة الله، بسم الله. وهذه هي النتيجة اللي وصلنا لها، كيفاش كانت في البداية وكيفاش ولات دابا. كاين واحد شوية ديال الفرق، ولكن على ما كنظن على ان هذا الفرق هذا اللي كاين ماشي فعل هذا الخليط هذا، وانما فعل الحكان اللي بديت كنحكى لحقاش شحال وانا كنحك. وبالتالي داكشي اللي كيديروا هما شنو هو هذاك؟ على ما كنظن غير حموم. كما كنعرفوا ان الحموم مجرد ما كتخوي عليه الماء كيتحيد. donc شنو بان لكم هادشي اللي شفتوا انطلاقا من هذا الفيديو هذا؟ ما يمكنش نبقاو نتيقوا اي حاجة شفناها في الانترنت، فمعظم داك الحيل اللي كيعطيونا كتكون هي حيل اللي هي كاذبه، ومن بيناتهم هذه الحيلة هذه اللي نعتبروا على انها حيله فاشلة وكاذبه.